أبا الطيب، تعبت راحلتك فاسترح، في جعبة الأفق مرفأ للقصائد، سفينة تتحدى التعب، خيمة للنساك يطلبون الوصل فيها، وكتاب من صهيل الخيل يشرق في أصواتهم. لا الشعر يطفي لظى الترحال، لا وجع الأمنيات، ولا فيض التراتيل القديمة. أبا الطيب، ها هي ربة السنابل تعمر الفضاء، حزينة لكنها تضج بالعشق والأغاني، تبوح كلما أينع أقحوانها بالقمح والسنابل. قف معي نشرب من عطرها قصيدة، نرسم من مداها زورقا للتجلي، ونجمع الأحبة رغم أنف الغياب. أبا الطيب، غني للمجد في حوران الأبية، ربما تموج السنابل في الحرف الندي، ربما تعود طقوس الحصاد، تتدحرج العربات من بيلا نحو بلاد إيزيس، ويلمع في الأفق سيف خالد. أبا الطيب، تعبت راحلتك فاسترح، هنا في بيت راس ميلاغروسو يرقب الأضواء في تل إربد، يعزف لحن الدوالي العتيقة ويشرب نخب القوافل. تعالوا جميعا نموج في التربة الحمراء، نتسلق عبق الأقحوان، نتجلى مثل غيمة ونحاكي اللون في جدارة. أمسي مرت إلهة صغيرة، عيونها عسلية وثوبها ضباب مطرز بالنجوم، حدقت في الأفق وأنصتت طويلا، ثم انحنت مثل منجل وتكورت كحبة قمح. ميلاغروس، أنبئني بالحكاية. تلك صبية من جدارة اسمها حوران، أحبها ألف فارس وهيمت ألف شاعر، لكنها هامت في الحقول. تلك صبية من جدارة قرأت عشق الشيخ البعيد للسنابل، جلبت من ثلجه عقدا للأقحوان، واشتعلت في كل حقل نشيدا، وفي كل سنبلة أغنية. أيتها السماء أمطري، حوران مسرح الجبال، عباءة الصحراء الزاهرة أنشودتها الخالدة، شعرها سنابل، عشقها مشاعل، طبرية مرآتها الصغيرة المتلألئة القريبة البعيدة. يحكى أن جدارة تهبط من عليائها كل يوم، تغسل وجهها في صفحة الماء الصافية، تمشط شعرها، وحورياتها الساحرات يرقصن في الأفق، فتنهض السنابل بحبها الذهبي بذاكرتها المسكونة بالشموس. أيها المار من هنا، تفرس في عيوني، في حجارة السوداء، في خطوات الراحلين، بدأت الآن أعرفني، بدأت أخرج من رمادي، أصنع من غدي شجرا ومن سنابلي قمرا. رغم الظلام.